السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء الفل والورد والياسمين على أحلى متابعين عندي في الدنيا. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة حبيت أعمل كده شوية قراميش كده باليانسون، يبقوا في البيت برضو، نفطر منهم نتعشى منهم. بيبقوا بركة في البيت يعني. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. المقادير عندنا اهي، وتعالوا نشوف هنعمل ايه. احنا عندنا هنا حوالي كيلو، حوالي كيلو شوية، كيلو وربع دقيق. كيلو وربع دقيق. كيلو وربع دقيق. كيلو وربع دقيق عليهم كوبايتين لبن. كوبايتين لبن وكوبايه زيت. انا مش عايزه اعملها بسمنه خالص علشان ما تبقاش ايه يعني ناعمه في ايدنا. فاحنا بنوازن الامور، بنحط سمنه على زيت عشان تبقى ماسكه معانا شويه، يعني ناعمه وفي نفس الوقت ايه مقرمشه. تمام. اليانسون، معلقه سمسم متحمص، ومعلقه ونص سكر عشان دول كيلو ونص دقيق، وبيكنج باودر، وخميره فوريه. تمام. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. حطينا هنا الدقيق، وطبعا الدقيق ده دقيق فاخر بتاع الحلويات، يعني مش محتاج ان احنا ايه ننخله يعني. فهنحط عليه الحاجات الناشفه اللي هي البيكنج باودر. البيكنج باودر والخميره دول عشان كيس ونص او زياده عن كيلو، يعني هنحط ايه كيسين خميره، يعني معدل معلقتين خميره يعني. وهنحط هنا اليانسون. نزود برضو شويه ينسون برضو. ومعلقه السمسم، ومعلقه السكر. ونقلب بقى كل ده مع بعضه. وذرة ملح صغيرة قوي، ذرة ملح صغيرة. نقلب كل ده مع بعضه. وبعدين هنيجي السمنة، هنحط عليها كوباية الزيت، وهنسخنها يعني تسخين بس، مش هنعملها قوي، هنسخنها تسخين بس على البوتاجاز. سخنا يا حبايب قلب الزبدة والسمنة والزيت مع بعض، بس بالراحة كده عشان ايه ايدينا. بسم الله. هنقلبه كده ونبسه مع بعض كده شويه لغايه ما الدقيق يخش في السمنه. نبدا بقى نشتغل بايدينا. هنبس كده لغايه ما نلاقي الدقيق كله الشارب مع السمنه.
ما شاء الله العجينة ناعمة وحلوة قوي، عجينة ناعمة وجميلة. ما نكون قاعدين كده وقاعدين في البيت نقوم نعمل ايه بدل ما نشتري من الفرن، انما دي حاجات احنا عاملينها بايدينا ونظافة وتوفير، بدل ما نشتري الحاجة. المخبوزات الوقت بقت غالية الوقت في الافران، نقوم ايه نعمل ايه شطورة كده تقومي تعملي لولادك ولجوزك. اهي بس اهيت كله دخل في بعضه، السمنة وكله دخل في بعضه. هنحط اللبن بقى، بس مش هنحطه مرة واحدة، هنحط شوية شوية عشان ايه ممكن يعني ما ناخدش الكمية كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ بقى نعجن كده. بقى محتاجة لبن، نزود شوية بشوية. لغاية ما تلاقي العجينة بدأت ايه تلم معاكي. لسه محتاجة، لو احتاجنا لبن تاني هناخد، يعني مش لازم تبقى كوبايتين يعني بالظبط. هنشوف العجينة تبع العجينة اللي في ايدينا. بسم الله بسم الله. نجيب شوية لبن كمان. نزود شوية لبن كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. نعجن فيها شوية كده ونرجع لكم تاني. حبايب قلبي العجينة لمت معايا اهي، بقت مظبوطة اهي. شوفوا بقت ناعمة وعاملة معايا ازاي، بتديك القوام ده نفس القوام ده. هنغطيها بقى نسيبها تخمر شوية ونرجع ايه نشوف هنعمل ايه. رجعنا لكم تاني يا حبايبي. العجينة خمرت معانا اهيت. بسم الله ما شاء الله اهي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جميلة وريحتها حلوة قوي. نمسك بقى ناخد حتة حتة.
هنخلي سمكها كده حوالي سنتي ونص كده، ما نعملهاش اتخن من كده عشان ايه تبقى حلوه معانا يعني في الاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ بقى نسوي من هنا، نسوي من هنا، نحط في العجينة كده عشان تطلع معانا ايه منظرها حلو، والله يطلع ده هنعجنه تاني. انا عندي هنا البتاع دي اللي انا بقطع بها المخلل، قلت ايه اما اجيبها اعمل بها هتخلي منظر البتاع حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. هناخد بقى نرص واحده واحده الصاج عندنا. لا ما بيفتش، ما بيفتش. كان المفروض اعملها على الرخامه بس ايه مش قادره اقف. ايه هنا بالسويه نقطع برضو نفس التقطيعه. نكمل بقية الصاج بتاعنا. هنكمل بقى بقية العجينة بتاعتنا، وهنوريكم بقى ايه بعد التسوية ان هنحطها على الرف اللي في النص على درجة حرارة 200، ونسيبها هي بقى هتتحمر من فوق ومن تحت، وما تخلص بقى هنوريكم الايه القراميش بتاعنا بقى النتيجة النهائية بتاعتنا. ودي حبايب القراميش اللي احنا عملناها، قراميش ام ينسون، حلوة قوي وريحتها تحفة. احنا طلعنا كمية بس لسه بقيتها في الفرن يعني عشان اوريكم ايه القراميش دي بقى مع كوباية شاي بقى حاجة عظمة. عايزة اوريكم التسوية من جوه وناعمة ومقرمشة وحلوة جدا وريحتها حلوة قوي، مع كوباية الشاي واللبن بقى او كوباية شاي سادة زي ما انتوا عايزين، وبألف هنا وعافية. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، واعملوها وهتعجبكم قوي قوي، وبألف هنا وعافية على اللي هياكلوا منها يا رب. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، هنعمل لكم كل جديد ان شاء الله، ونشوفكم على خير بإذن الله. ما تنسوش التعليق واللايك والاشتراك في قناة تيتا زوزو علشان القناة تكبر بيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.